سلام. Bonjour خاوتي، azul fellawen، j'espère vous allez bien ان شاء الله. اليوم حابة ندير شوية طعام معاكم تاع الاخر اسمه تاع ماشي تاع الشعير، تاع القمح، d'accord. انا ندير شوية برك voilà، ومع الكابويه، d'accord، مع الطوماطيش، مع بصله، مع الدجاج، مع الحمص. هذا ما عندي في الدار وندير اليوم شوية، d'accord. خواتاتي، نبداو الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. Voilà، هو الاول. Voilà، نوري لكم كيفاش راني ندير انا. ان شاء الله le 7 غدوه ان شاء الله نقضي، bien sûr قريب رمضان سيدي، ان شاء الله قريب رمضان نقضو شوية اللحم، الدجاج، نقضو واش كاين كاع. او قريب رمضان ان شاء الله، في رمضان ما ناكلوش هادو ما كاع طعام ولا اخر، غير في وقت هذا هكا ساعات. Voilà، نخليه دركا هكايا. درت له ما سخون، شوية زيت، شوية ملح، هذا ما درت له هنايا. Voilà، الاخر جواز تاعي تاني ندير له غير شوية فلفل وجومبو وطوماطيش، هذا ما كندير له ونطيبها اليوم هكايا، d'accord خواتاتي. ومن بعد نرجع لكم. Voilà خوتي، كملت معكم، راني غسلتها كاع يديك وقشرتها، راني درت نص هنايا والطعام تاعي راه دار. دوك نزيد نروح ندير la sauce تاعي، d'accord خوتي. Voilà خوتي، راني زدت لها حبه زروديه برك اللي درت لها، هذا ما كان. درك voilà قليتها، درك رايح نرقدها. Bien sûr ما نديرش بزاف la sauce، غير شوية، ما نديرش بزاف طعام، درت غير شوية طعام، هذا ما كان خوتي. Voilà قليتها كي شغل الدجاج ساهل، حبه زروديه هذه درت لها شوية زيت قبايل، درت لها شوية دهان، نشحو على زيت قبايل غالي نديرو غير شوية شوية برك. Voilà خوتي، ومن بعد نرجع لكم. وطعم تاعي واجد. Voilà، juste درك نفورو، d'accord خوتي، نديرو يفور. Voilà خوتي، ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله. واحد اليوم عندنا واحد البرد، واحد البرد عندنا اليوم. Voilà حنايا اليوم الحد هنا ما يخرجوش. Voilà شوفوا واحد البرد اليوم خاوتي، شوفوا واحد البرد، واحد البرد، واحد البرد اليوم. كلش بيض، كلش بيض، برد والله البرد. وردة تاعي خرجتها لهنا وردة تاعي خرجتها لهنا، بدات تموت لي في الدار، c'est pour ça خرجتها. الورد هذا تاع فرنسا ما تفهملوش كاع، parce que ماهوش يديروا له تراب، يديروا له تراب هذاك تاع الورد، لازم نشري الشكاره هكاك. Voilà ان شاء الله نتلاقاو. Merci beaucoup.